أهلا بيكم حلقة جديدة من برنامج فري كورة وملخص أخبار اليوم. اشترك في القناة ليصلك كل جديد. العناوين: الأهلي يعرض أكثر من $1,000,000 لضم المهاجم الإيفواري إبراهيم دياباتي. بشرى سارة في الأهلي بشأن إمام عاشور قبل السوبر. الأهلي بيستعد لبدء التحضير أمام بتروجيت مع غيابات وتأهيل الشناوي وعودة زيزو. قائمة منتخب مصر تحت 17 تفوز على قطر 7-1 ودياً استعداداً لكأس العالم. التوأم حسام حسن وأبو ريدة يمثلون مصر في قرعة كأس العالم 2026. يوفنتوس يفكر في تغيير مدربه بعد السقوط الثالث وهبوط النتائج. عضو منتخب مصر الثاني يطالب بتأجيل مباريات الدوري. النادي الأهلي سيبدأ تحضيراته لدور المجموعات مع استمرار الإصابات. التفاصيل: الأهلي يعرض أكثر من $1,000,000 لضم إبراهيم دياباتي. النادي الأهلي دخل سباق التعاقد مع المهاجم الإيفواري إبراهيم دياباتي 25 سنة هداف الدوري السويدي بعدما قدم عرضاً تجاوز $1,000,000 وفقاً لتقارير. العرض جه بعد رفض ناديه السابق عرضاً أقل، والدنماركي تورب أقر بأهمية التعاقد قبل الموسم المقبل. إمام عاشور قريب من العودة. طبيب الأهلي أكد إن إمام عاشور هيرجع للتدريبات الجماعية خلال أيام بعد ما أجرى فحوصات أثبتت تحسن حالته بشكل كبير، وده قبل السوبر المحلي. الأهلي واستعداده لمواجهة بتروجيت. نادي الأهلي أعلن إن قائمة الفريق للمواجهة المقبلة تتضمن عودة حارس المرمى محمد الشناوي وتواجد اللاعب زيزو بعد غياب، مع وجود غيابات وتأهب بدني من قبل الجهاز الفني بقيادة المدرب. قائمة منتخب مصر تحت 17 تفوز على قطر 7-1 ودياً. في الدوحة، منتخب مصر الناشئين حقق فوز كبير على منتخب قطر بنتيجة 7-1 ضمن استعداداته لبطولة كأس العالم تحت 17 اللي هيشارك فيها. التوأم حسام حسن وأبو ريدة يمثلون مصر في قرعة كأس العالم 2026. حسب ريكوردن، التوأم حسام حسن وإبراهيم حسن ورئيس الاتحاد المصري هاني أبو ريدة هيسافروا واشنطن لتمثيل مصر في مراسم قرعة كأس العالم 2026. يوفنتوس يفكر في تغيير مدربه. نادي يوفنتوس أعلن إقالة مدربه الكرواتي إيغور تودور بسبب النتائج السيئة، والتقارير الإيطالية بتضع لوتشيانو سباليتي كأقرب لخلافته. عضو منتخب مصر يطالب بتأجيل مباريات الدوري. المدرب حلمي طولان مدرب منتخب مصر الثاني أكد إن هناك طلب رسمي بتأجيل مواجهات بعض الأندية في الدوري المصري كي يتفرغ اللاعبين للمنتخب. النادي الأهلي بيبدأ تحضيراته لدور المجموعات مع إصابات مستمرة. الفريق الأهلي بيستعد لدور المجموعات في دوري أبطال أفريقيا، لكن التحدي الأكبر هو كثرة الإصابات والغيابات ومستوى بعض اللاعبين اللي بيحتاجوا فترة إعداد أطول. دي كانت أبرز وأحدث أخبار اليوم. قولوا لنا تحت في الكومنت أي خبر حبيتوه أكتر أو تحبوا تحليل ليه، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا الجرس علشان توصلكم حلقات فري كورة يومياً.